غادي نربحوا كل شيء، عام تاع خير ان شاء الله. الحمد لله، on a gagné. Elle ne pouvait être que algérienne هاد la coupe. Elle ne pouvait être que algérienne. نربحوا كاع هاد العام. شرفونا وردوا لنا اعتبارنا، وهذا c'est un premier pas pour une Algérie meilleure. 1 2 3، viva l'Algérie. خوتي، الحمد لله يا ربي، وكحلوشه لينا، كحلوشه لينا، الحمد لله نربحوهم كاع. راني فرحان بزاف، لا استطيع وصف سعادتي بهذا الفوز ونهاية كاس افريقيا، يعني غلبتني الدموع. الحمد لله ربي ما خيبناش، الحمد لله اللاعبين كانوا في المستوى، الحمد لله اللاعبين كانوا في المستوى وبينوا la grinta والشجاعة الجزائريه. 1 2 3، viva l'Algérie. الحمد لله يا ربي اللي ربحنا. الله يرحم الشهداء. الله يرحم الشهداء، oui. مبروك علينا، الحمد لله. فرحة الاستقلال اليوم فرحتين، فرحة عيد الاستقلال والشباب وفرحة كأس افريقيا. الحمد لله كنا صغار في 90 وما شفناهاش، اليوم حضرنا عليها ونحكوها لاولادنا. تحيا الجزائر.